الزول مرحبا يسوان مرحبا يكس les abonnés جديدين ديالنا او ندينا يا سيما ان شاء الله la chaîne كولا cuisine تعجبون. قبل ما نبدا الوصفة نبدا بالصلاة والسلام على اشرف المرسلين وعلى خير خلق الله، ونقول لكم مرحبا بكم في القناة. ان شاء الله تدو غير الجديد من la chaîne كولا cuisine. اما كتوايم ايوا كنا لكم اصيغ la recette ينو صباح في ال jardin كسادوك اين حوجه ديال la farce la recette بوستاكيا la recette بوستاكيا تمثوت فارسينا كسره محشيه la recette بنين نطاس surtout surtout إميا كلش كساختيد سيخيه. باش نحضروا la recette تاع اليوم لازمنا خضروات، لازمنا طوماطيش، لازمنا فلفل. donc رحت لل jardin نحيت كامل واش نسحق في la recette تاع اليوم. نحيت طوماطيش، نحيت الفلفل، نحيت حتى pour la salade، نحيت الخيار والطوماطيش الصغيرة la tomate cerise. نخليكم تستمتعوا بال jardin تاعي ونوليو للدار ونخدموا la recette ensemble. ذاكي جمعتو كاين حوايج donc بغات تسخن سوجدها la salade سويسة d'accompagner ثمثوتني farcie. كي وصلت للدار وجدت قبل la salade باش نحيها من الطريق ويكون عندي الوقت الكافي باش نخدم الكسرة تاعي. ما كتوايم ديال la recette باسكي نحوج اولا نحوج la farine، نحوج جمان، نحوج الزيت، نحوج تمثوت اكو الملح. اولا نخمر trois bols، donc خمر deux bols تشورن اكو النفس ال bol، النفس اللي قيمن كمية الفارينه. خدمة الكاس الزيت، نفس الكاس الزيت 200 مليلتر. ارني ازيت غنجيت ثمقرات كاس تمثوت اكود يميح يميح على حسب la quantité pour اللي تخدمم اكود تغنجيت السكر. هذا mélanger كلش وتجمع سوامان امان يقضي دي سمضان خاطر نتي حميحي انا نحوج على ذا الكسرة ياكينا اتتجمع مسوامان يقد تجمع تيقق خاطر كي نستخدم غاورن اي ماس la semoule moyenne. donc داكيا يقد تلاخ شوية ايوا كيني ما ثرس هذه سور كثيني وداس وسواكن. في la recette تاع اليوم نسحقو السميد المتوسط، نسحقو تاني الملح، ملعقة كبيرة سكر، ملعقة كبيرة تاع خميره الخبز، والزيت زيت نص كاس، الكاس اللي يرفد 220 مليلتر ندو منه غير النص. والسميد نسحقو deux bols ونص سميد ونص الباقي نديروه فارينه. donc deux bols et demi تاع السميد ونص هذاك الباقي نكملوه بالفرينه ونجمعو بالماء عادي، الماء يكون من الحنفية خاطرش الحال سخون. نجمعو العجينة لازم تكون طرية خاطرش كي تتشرب نلقاو العجينة سوا سوا. الا شفتو بلي جريتوها زيدوا شوية فرينه باش تتلم العجينة وتكون سوا سوا. voilà كي نكملو من العجينة نغطوها بال sachet ولا نحطوها في قصعه عندها غطاء ونخلوها تريح ومن بعد نولوا ليه. ذاكي ثورا من كفاية كنجمع la pâte نينا اتنجا تستافو اتنغمسو sachet غتنسق الدحيسانه غمو اكني ونهوا اتتجم اتستافو. ذاكي le temps كي تستافو la pâte نينا غادي ندم اتنهكيا la farce نخدم إثمثوتني. ذاكي نكني سخماغ تيشيرت سخماغ يفصي سخماغ طوماطيش اكو فيفي وين يحميا تقراح هذه سخدم يفيفي قرحان. كي كملت la pâte نولي la farce. درك نمد لكم طريقتي في تحضير les farces ولا تشكتشوكه اللي نديروها داخل الكسرة. نحكم فلفل طوماطيش الثوم والبصل نقطع كلش قطع صغيرة des petits dés، ومن بعد نحكم مقلة ولا اي حاجة تطيبوا فيها، ندير لها زيت الزيتون، ندير كلش على ضربه، البصل الثوم الفلفل والطوماطيش ندير كلش، نزيد عليهم فلفل اسود الكركم والكزبر ونزيد له شوية ملح. واللي يحب la couleur تجي حمراء وتجي شابه يزيد له مغرفه صغيرة تاع فلفل عكري ولا طوماطيش concentré طوماطيش تاع البواطه. ذاكي ثورا غاوند فكا la méthode ام كيسبايا نكيني les farces نا زعما ديني متشكتشوكا نكيني غاد طفاري في اثبيعو كذا مشطوح ثيشيرتني كيف كيف وتصرابي غالا تمحق غادا محق استانو غير فصيني هذيك ميا غير فيفيني اكل طوماطيشه نبيعو كذي مارسوني مشطاح. ومن بعد اطفاغ تيمقيت نعطا قدوح كل يوم كواش يسبوي اسال شطوح نزيت الزمور هاد السميرة كل شافتي كلت الطوماطيش البصل يفيفي الشرب الخضار كلش. ومن بعد اسال شطوح يفيفي بركان شطوح الكركم شط الكزبر هذا ميلونجير كلش وني بغا ازدفا لا كولير لا صوص نستيها اسيانو ثاونجي مشطوح في زكوا نا la tomate concentrée. après تاوي مصفورنو وسنقسم السنقسم ماضي هو فورنونيا طوماطيشني غادفلو هو مني. ومن بعد اتروحو ما تتمحقم شطح شطح كل تيكل تروح ما تمحقم طوماطيشني ما تفسيه الكلية. ومن بعد ابيها تزرم la sauce نون تبا هي قد تقولي حاشا الزيت ني غادي لقى تمشويت ني تسبو من على حاجة. ومن بعد دينا غسخسيم وستارن شطح الزيت وزمور سفلا. ذاكي مسال كذا la sauce ني بغت صفورنو وغير السيركتيني ميغيرس وفيه بزاف حيوية. donc باش rectifier اثان خدمة في زدات نول منون اكاكي وتستريشي غافلاون اكاكا تزام بلي كتا عند les recettes سوا سوا. ذاكي مو في غاور نينو اركتينينو حيوية rectifier شوية الفارينه اركاخ شطوح قاضوك la pâte ني وتجي تثرس داغني. بعد ما كملت من la farce تاعي درتها على نار هادية وغطيتها، خليتها تطيب على غرضها. وليت العجينة لقيتها شوية جارية، donc باش نسقم العجينة تاعي زدت لها شوية فارينه حتى تلمت ولات عجينه متماسكة. ذاكي ثورة مكيوندني la sauce نيق toujours تسوغاي مغروس وتستابيزم تفرشط ايوا كني ادفرو هو مانيا ودفع la sauce نا الشكل. هنايا مرة على مرة نطلو على la sauce تاعنا الى شربت الماء ولا لا لا، ونهرسوها بالفرشيطه. اتنتورا la pâte ني نعمي ثارس تفادش كي تاثنا مكي كيقتي la texture ينس يا قراتي حيوية يا قراتي ثقو اتسالك ما كاش يطوح شي طوح كان استفكم كان كاش شي طاح الوقت ونعلوك وتحوج على نعلوك عطاتي كانت غير la pâte ني lisse. هنايا نولو العجينة، العجينة ولات شابه لازم نعجنوها شوية. هاي لك la texture تاعها كيفاش لازم تكون عجينه متماسكة. ذاكي ثولا مثالك la pâte ني هو تحوج ما تذلك ما طاس juste تقادم la pâte ني اتفوتو غير كان la pâte ني lisse سفلى ومن بعد تكمصي اتقارصم les boules ثمشطح. ايوا كني ما تنخدم كني تحفوين غاد تفغ تال تيمقرانين مليح وخصها تنحيف ما تنرفد. هنايا من بعد ما نعجنو شوية العجينة قيس 5 دقائق شوية برك قيس ما تولي la pâte lisse. من بعد نخلوها تريح شوية، بعد نبداو نقرصوها. les boules لازم يكون ما يكونوش كبار بزاف، باش كي نشكلوها كي نشكلوها ما تغبلناش كي نرفدوها باش نطيبوها. ذاكي تكفي عكسوس قاذد وغايا ايوا كني استرا la farce داخل اتسدى مع يوث يوث. donc هذا راه الفارينه غير plan travail ومن بعد الدمغ رودو تلدي شي طحيس يقاد تلدي مترقق مليح خاطر نتماسى la farce داخل مش تطرقو كتفا la farce مليح. d'abord تزول ما فرماج ومن بعد استنو la sauce tomate باس سكري ما فرماج ومن بعد ما تغيقم هي قد حرمك وإيران في يماست ايوا كني ما تعاود ما استوثم ودتفغالا la farce. هنايا نبداو في تشكيل الكسرة تاعنا. نحكموا العجينة ونحلوها بالحلال، ولازم كي نحلوها ما نحلوهاش رقيقه خاطرش كي نديروا لها la farce sinon تخرج كاع la farce من الداخل. نديرو في الوسط قبل الفرماج ومن بعد نزيدو la sauce ومن بعد نزيدو الفرماج. وبعد كي نغلقوا الحبة لازم نحكموها مليح في الوسط ومن بعد نضغطوا عليها باش هكذاك نضمنوا ما تخرجش la farce تاعنا للخارج. ذاكي ثورة عاود نعيو في الحجة ما ذكم ما كتستجمام هي قال اتسمى بازم كلشي في ديك اتسيم امك اداوي ميرانني شغل بيا اثي يماست كلش ومن بعد يقماس تسيثم استكيم مليح هكاكيا فوالا نتبانم ابري استكيم ايوا كني وند تفغنا على ذيك النورن وند تفغ على ذلك ثي او ندفع يقا وندفع كثاذي تحولتني نون دمثوت. هنايا كي نحكموا الحواشي تاع الكسرة تاعنا لازم نجمعوهم مليح في الوسط باش ما تتحلش الكسرة تاعنا، ولازم نضغطوا عليها مليح في الوسط باش الكسرة تاعنا تولي كيفاش نقول تولي كيف كيف وما توليش خشينه في الوسط ورقيقه في الطرف. ذاكي ثورة دماغ كيني اكارطوناكي وكي وين كنستخدم les gâteaux d'anniversaire. donc اد تسيغ الكسرة نينو على ال côté ني عندك لان الحواشيني ومن بعد السيتغ مليح ذي تيمستني غاد بازيغ مليح في تيمستني ايوا كني امكي وندني ود تفغارا زورت ذي تيمست خاطر ذي نايوك نجمع وركتيني ابري سو كارطونني غتاوي غاد فرح ايوا كنا تيتسبا. ومن بعد كي مي تكفي غير كل غنسرع شي طوح نزيد الزمور سفلى ايوا كنا يدفع كل نسمع ثب اشكيت. donc نحكي مع هذيك اللي نديرو فيها des gâteaux d'anniversaire، هذيك تساعدني بزاف في الخدمة، نكمل نخبزها عليه نبازي بزاف على الوسط. كي نكمل الخبيز تاعها ندير لها شوية زيت الزيتون من الفوق ونديها باش تطيب. ذاكي ثورة هنبورتي دي وكنا تسب افورنو يقص نقصه ماضي ماضي ومن بعد و ميم طون مي تالي غاكني غاسكميه غتقع دينا فو فرح ومن بعد مي تكفي غير كليا اسال شطح نزيد الزمور سفلى. هنايا ديتها للفرن باش تطيب ومن بعد ال côté الاخر كي قلبتها ندير لها شوية زيت الزيتون باش تجي اللون تاعها شباب كي تطيب. تنتو الكسرة نينا من بعد ميت بواس ودا ثورة تيدتيغ وتواي ما كيتفاع فضلا couleur نساش كي تاذير كليا surtout ما ستاغ زيت الزمور يتكاس la couleur يهان ويتكاس البنه يزادن. donc قلبت الكسرة معاكم شوفوا la couleur تاعها كي درت لها شوية زيت الزيتون خرجت شابه. اتنتو la recette باساكي توجد تفاد اشكي تفاد ما شاء الله تفاد top du top. ان شاء الله تجربوا la recette تاعي ان شاء الله تعجبكم خاطر la recette باساكي ان شاء الله تجربوا la recette بزغاي خفيفة au même temps بنينه. هاي لك la recette تاعنا كي كملناها خرجت بزاف بنينه ان شاء الله تجربوها ان شاء الله تعجبكم. وهاي لك la salade الثاني كيفاش خرجت salade simple mais بصح كلشي بنين. ان شاء الله تجربوا la recette وتردوا لي بالخبر. ذاكي ثورة أدي زما يوث أكو ذون أمكي ونساعة ثانوميا jamais كنت جامو ديك زما غارا نا ودزنا ثغارا les résultats أتوا يمسوال نون أثفغد شكيت تفغد تخففات تفغد وتسايا رايوك ويداخي. كما العادة jamais نخليكم بلا ما تشوفوا النتيجة النهائية بعينكم، الصورة تهدر وحدها. الكسرة خفيفة وبنينة وفارغة من الداخل. ان شاء الله تجربوها وتردوا لي بالخبر. la recette بوساكيا la recette بنينة، la recette تيهان. ان شاء الله تبارطاجي مع les amis نون، ان شاء الله تبارطاجي مع la famille نون، pourquoi pas. ايوا كني غادي يثاونم وغادي يثونكوراجيم، ايوا كني عاون داوي غدي ما يجري. la recette تاع اليوم جات في وقتها، جات مع السخانه، recette تاع الصيف شابه وبنينه وتقنع. نتمنى تبارطاجوها مع la famille تاعكم، مع les amis تاعكم، باش هكذا تعاونوني وتدعموني باش نتقدم للقدام، وباش انايا نجيب لكم غير جديد وغير الحاجات المليحه. لقيت بضاعة ثقا la vidéo، ان شاء الله تسفايديم، ان شاء الله اجرب من la recette تاعي. جاكم ندير هنا هذا الخير la vidéo دي هدون ان شاء الله. وصلنا la fin تاع la vidéo، خليتكم في امان الله ومع السلامه.